كمال قالوا لي جيت من تحت، قالوا لي راك هنا، قالوا لي راك هنا. والله غير عجبني الحال كي راك هنا، والله يا صاحبي غير عجبني الحال يا اخي. جبت لك manœuvrer. مش لاحقين يا سي. قولوا اللهم ملاحقين يا ما راكوش لاحقين. يا ميدو يا ميدو يا ميدو، قال لك ها وقال لك ماكش لاحق. راني جاي والله يا عمي نعيمه، غير كنت في تبسه مشيت على الساعتين، هذا وين جيت هذا وين. اسمع اسمع، قال لك كمال مانيش قال لكش وين كنت يا ما قال لكش وين كنت. ها. كمال قال لك ما جبتوا لي manœuvriers فاشلين. وينهم؟ راني هنا، انا راني هنا، قول له راني هنا. راني قلت لك نجيب لك الياجور ناكل لك الياجور، ناكل السيما كيما تحبوا تشتي. هاك تسمع الهضره، هضره كاينه. هذا كاين. هاك تافين هاك يا الهضرة كاينه والعمل كاين. ها يا نجيب لي الياجور، راني نجيب لك هاك الياجور. ملثم ينوض الملثم، عطينا يدك يا الملثم. علاش درنا هكذا؟ على رضوان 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 رضوان، معودة ميمونة إلى أرض الوطن. وين كنت صحيبي؟ والله غير كنت جولة نحو العالم، هذا وين جيت. الله يبارك. هذا ربي وسهلا يبارك. رب العالمين. أول محطة عندي. ان شاء الله يا رب. يا خويا مرحبا ربي بك. يقدركم. مرحبا. وربي مرحبا. يقدر يا درا عجبتك الحالة ولا؟ عندك زعما جيت. تكلم. قول. تك 10 ديما تلعب 10 شوف تو القبطان. الله يبارك عليك. فيها انت راح. لا لا، هنا هنا جيت جيت جيت. هاو عمر عيا مسكين من الصباح. روح تشوف من هيا نروحوا نشوفوا مليح، هيا نروحوا نشوفوا مليح. هاو هنا زيدان زيزو. يا كمال يا كمال، عندك خمسة manœuvriers تقولي ما لحقوكش. انا اللي يجيب لي السلعة. زيد عمر وهنا تاني ما لحقش تاني. اروح. ها وري لي، ها قال لك الهضرة. ها وسقدها، ها والله غير سقدها، ها وسقدها. زيد انا وقايم بالواجب. زيزو وش بيك؟ هاو منور، الله يبارك، والله منور. وراه مول التستور، وراه مول التستور، تستور صاحبي، تستور تستور مازال يا اخي يخدم يخدم. انا جاب لي ربي من نهار ضربات électricité التستور ما ولاش يخدم. اللومبا هذيك تشعل؟ اه يا بليعه، كيف ما تشعلوش اللمبة ويجي هنا. زيد زيد وش؟ روح دير له قاشي، روح قاشي له، روح قاشي له. ملثم راك بالع لسانك، تعبان مسكين، تعبان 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 تعبان. هاو مازال ال brique هنا، مازال ال brique هنا، مازال ال brique هنايا. عندك هذا الحيط يغلق وخلصت وخلصت. ان شاء الله يجيو المصوين يعطونا coup de main ان شاء الله ان شاء الله.